بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذه الحلقة الثانية من البرنامج الذي بدأناه للمعرفة بالشروط أو الأمور المهمة التي تجعل الإنسان أو الطالب ناجحا ومفلحا في عمليته وفي حياته. وقد تكلمنا في الحلقة الماضية أن كل من أراد النجاح والفلاح في حياته أو في عمليته أو في شغله عليه أولا تحديد الهدف. ثم تكلمنا في الحلقة الماضية أن الهدف إما أن يكون طويل المدى وإما أن يكون قصير المدى، وقد انتهى بنا الكلام في هذا الأمر. فنبدأ هذه الحلقة من تلك النقطة التي انتهينا فيها. وقد ذكرنا أن الهدف إما أن يكون طويل المدى وإما أن يكون قصير المدى. فالمراد بالهدف طويل المدى الهدف المشرق، الهدف الزاهر، الهدف المرموق، الهدف العظيم، الهدف الجليل. وهذا النوع من الهدف يطلب منا عمرا مديدة، يطلب منا أياما متتالية، يطلب منا سنوات كثيرة، وكذلك يطلب منا مساعي جبارة، يطلب منا تضحيات كثيرة، أعمالا مضنية وجهودا بارزة منهكة، مشقات مرهقة. فهذا الهدف طويل المدى. فأما الهدف قصير المدى هو في الحقيقة محطات ومنازل للسفر الطويل وللسبيل المرهق. فهذه المحطات، هذه المنازل القصيرة الصغيرة تستعين بها للانطلاق إلى إنجاز العمل الكثير، تستعين بها للاستمرار في تحقيق الهدف. مثلا أضرب لك مثالا حتى يتوضح الأمر جليا. مثلا أردت أن تقرأ الكتاب، وذلك الكتاب أكثر من 1000 صفحة، فلا يمكن لك قراءة ذلك الكتاب بكامله وفهمه فهما جيدا واستيعاب تلك المسائل التي ذكرت في ذلك الكتاب أو الأمور التي وجدت في ذلك الكتاب في جلسة واحدة أو في جلستين 2. هذا لا يمكن إلا شاذا أو نادرا. فأنت حددت لنفسك أن تقرأ 200 صفحة أو 100 صفحة كل يوم. فإذا أنت لو حددت لنفسك أن تقرأ 100 صفحة فإن شاء الله ستنتهي من قراءة ذلك الكتاب في 10 أيام. إذن معنى ذلك تحديدك في قراءة الكتاب 100 صفحة هذا هدف قصير المدى، وانتهاؤك من ذلك الكتاب بكامله الذي يزيد أكثر من 1000 صفحة هذا هدف طويل المدى، يطلب منك أيام كثيرة أو يطلب منك أياما على الأقل 10 أيام. فهذا الهدف قصير المدى محطات ومنازل تجعلك أن تحقق الهدف العظيم، الهدف الغالي، الهدف الذي يأخذ منك أياما كثيرة. فالهدف قصير المدى لا يقل أهمية عن الهدف طويل المدى، عن الهدف الآخر. فعلينا أن نحقق هدفا صغيرا، فعلينا أن نحقق محطات بسيطة، فعلينا أن نحقق هدفا بسيطا، لأن الهدف البسيط أو تحقيق الهدف البسيط يجعلنا أن نحقق هدفا عظيما أو هدفا جليلا. ثم لا بد من المواظبة، لا بد من المثابرة، لا بد من الاستمرار في تحقيق الهدف القصير المدى، لأن الاستمرار والتواصل له شأن عظيم، له أثر عميق في تحقيق أي هدف. ولأجل المثابرة ولأجل المواظبة لا بد من تنظيم الوقت، فلأن تنظيم الوقت له أهمية كثيرة، أهمية كبيرة، وسنتكلم عن هذا الأمر في الحلقة الآتية إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.